تلعبون. سمعت ابوك ايش قال؟ خليه يظل باله عليكم. يلا حبايبي، قدامي اريدكم. ماشي عمو، تدلل. يلا يوسف، امشي. اقول لك ميمو اخويا، صدق ما راح تلعبني بالسكوتر؟ لا حبيبي، انا حكيت هيك قدام ابويا على مود لا يزعل من عندي. هسه انا راح اعلمك شلون تلعب بالسكوتر، اقعد. الو الو، عمار حبيبي، معارض؟ اوه، تدري نسيت اني؟ هسه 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 راح ابدل وجهي قلبي، يلا ثواني. افتح رجلك وامشي عدل، بس دير بالك لا تعوجها. عدلها عدلها، اي امشي امشي عدل، هدني. ميمو لا تهدني. دقوم ما تعرف غير. اقول لك يوسف، نروح راس الشارع نسابق ونرجع. انا اخاف، جديد متعلم، بس يلا خلينا نتسابق، يلا. ميمو ميمو، اخوك اندعم بالسيارة، انت رجله انكسرت. شنو؟ يوسف اندعم؟ ما اطلب الا نفسك اذا صار بي شيء.